بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على محمد وآل محمد الطيبين الطاهرين. صلوا على محمد وآل محمد. السلام على شعب البحرين، السلام على عوائل الشهداء، السلام على المعتقلين الصابرين وفي مقدمتهم الرموز جميعا، السلام على الجرحى والأبرياء المطاردين وبعين الله محروسين إن شاء الله. السلام عليكم إخوة وأخوات أيها الحضور ورحمة الله وبركاته. ألف تحية شكر لهذا الشعب الأبي الذي رسم خط النصر بتضحياته الثمينة وثباته وتقديمه من خيرة أبناء شعب البحرين للشهادة والفداء. شعب أبي، شعب عرف طريقه، شعب يرفض دولة الاستبداد، شعب ما زال يطالب بتقرير المصير. فألف تحية لهذا الشعب الكريم. شعب البحرين عرف طريقه وأبى أن لا يتراجع ويطالب بتقرير المصير والإصرار على مطالبته بتقرير المصير ومن حقه في تقرير مصيره. صمود هذا الشعب باقي ومطالبه ثابتة لن تتغير، فالأحرار ما زالوا مستمرين في الجهاد وفي الساحات، ما زالت دماء الشهداء أنارت ثورة الحرية وجعلتنا أكثر إصراراً على النصر والكرامة، وهي أمانة في أعناق الجميع. نحن نعيش اليوم آلام الجرحى وجميع أنين الأبرياء المعتقلين في السجون ظلما وعدوانا. شعب مؤمن بقضيته وقدم الكثير من التضحيات وما زال مستمر بالعطاء والثبات من أجل تقرير مصيره، ومن حقه هذا الشعب في تقرير مصيره. سنثبت بتواجدنا بالساحات من أجل النصر والأخذ بحق الشهداء والأخذ بحق دماء الشهداء والأبرار والأبرياء المعتقلين والجرحى والمطاردين، فهم قدموا من أجل عزتنا وكرامتنا، فشكراً لهم وألف تحية شكر لهم. ونحن على دربكم سائرين ونطالب بتقديم القتلة والجلادين المجرمين للعدالة لنيل القصاص العادل. سنبرهن لكل ظالم شعب قدم الكثير من التضحيات رسالة لا للتراجع، ولن يقبل بحلول ترقيعية ولا وعود كاذبة مزيفة، ولن نقبل بالالتفاف على شعبنا المظلوم على تضحياته وعلى مطالبه الحقية. يطالب شعب البحرين بتقرير مصيره بنفسه وهو مصر ولا للتراجع. أيها الشعب الكريم، تابعوا قضيتكم بأنفسكم ومن حقكم في تقرير مصيركم بأنفسكم، وجاهدوا من أجلها والسير وعلى درب الوطن بخطوات جهادكم، والله معينكم وناصركم، وما النصر إلا من عند الله. وسلام لكل المجاهدين
الأبطال في الساحات وجميع الرموز الأوفياء الصادقين العاملين، سواء كان من في السجون وخارج السجون، وجميع الشباب المجاهد الذي ضحى من أجل ديننا وعزتنا وأعراضنا، فألف تحية شكر لهذا الشعب الوفي. شكرا لكم وإليكم أيها الحضور، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. والد الشهيد محمود أبو تاكي.